مين من لعيبه الاهلي اللي انت شايف لما بتيجي كده تسرح وتفتكر تاريخ النادي الاهلي عايز تحقق نفس البطولات والانجازات والشهره اللي حققها مع النادي الاهلي طوال تاريخه؟ انا نفسي احقق شهره وحب وبطولات ونجوميه عماد متعب. عماد متعب بتحب عماد متعب جدا وتربطك معاه صداقه قويه جدا. انا عارف انا بحبه جدا وكنت يعني الفتره اللي كان هعتزل مش هعتزل همشي مش همشي كانت فتره بالنسبه لي صعبه بصراحه يعني. يمكن انا قضيت مع عماد متعب سنتين في اوضه واحده في المعسكرات فلا يعني شخص انا مش عارف اوصفه يعني. انا لو اتكلمت عليها هبقى مش ما اديتوش حقه بكلمه بمنتهى الامانه. يعني سنتين قعد معاك في نفس الاوضه سنتين في نفس الاوضه.